هو بس الشغل الثلاث. هاكل اهل السماح سماح تحية طيبة لبركة المعادي عندنا بتشيل الحقيقة تحية كبيرة وبركة المعادي اللهم صل على النبي عليه. المقدم اسد المشاعر كده اسد المقدم تحيه كبيره عشانك عندك سمعة الكيف الحقيقيه العمده انت واسماعيل والدكتور العمار وكل حلاوتنا ابو توكل الغالي صب عليك اسف واعتذار لك. الله يبارك له يا عبد الرضا. عبدنا مهمة منور الدنيا والله. الحمد لله الراجل من الحديد الحمد لله الراجل من الحديد حياة كبيرة البريكة.